السلام عليكم صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Alors انا ça va الحمد لله. سؤال عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو نقول لكم صلوا على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومرحبا بالمتتبعات الجدد اللي انضموا معنا للقناة، ونقول لكم مرحبا بكم. وانتي الا كان كنتي اول مرة تشوفي في هذا الفيديو يا حبيبتي ما تنسايش ديرينا abonner وديرينا j'aime في la vidéo. البنات اليوم ديت لكم نهار la routine تاعي من برا. شوفوا يعني كان هذا هو النهار التالي اللي نخرج فيه، parce que اللي تبعوني على بالهم باللي سيمانه جبتها كاع برا وانا لاهية مع الصوالح ولاهيه. الحمد لله، ان شاء الله ادعوا لي ربي يسهل لي. هذا ما كان سما ما كنت لاهية لا لداري، ما كنت لا نطيب لا والو، كنت سما نقضي صوالحي برا. سما ما كنتش نقعد، سما كي ندخل للدار شتو هذاك البرد وقاع يعجزنا، سما ما نقدش نخدم. كنت من داك غير نشري هكا حاجة نسلكها، بيض ولا حاجة، مهم ناكل، هذا ما كان. كنت نغسل غير مواعين، كنت دايرة نهار بنهار نغسلهم، ولا des fois كل يوم من الليل. كيما البارح عييت ما غسلتهمش، ما نكذبش عليكم. سما شتو كي تخرجوا كاع، شوفوا انا زعما في البرد ما تحلاليش الخدمة كاع، نبغي نقعد غير مقابله الشوفاج وقاعدة، هذا ما كان. الماكلة ونعجز عليها ما نقدش. شوفوا surtout المواعين انا نكرههم، ولا غير نكرههم المواعين. هذه هي. قولوا لي كاش برد عندكم؟ الولايات اللي صب عندكم الثلج قولوا لي كاش برد يا خيتي. حنايا غير البرد تاعه راه يوصلنا، ما صبش عندنا، عينا نستنو فيه والو. انا البارح قلت ça y est، هذا كي شغل البرود تاعه راه يقرب وكاع، باينة بلي غادي يصب عندنا، بصح ما صبش. قولوا لي نتوما كاش برد اللي صب عندكم كاش؟ هذه هي. المهم راني وعاودت وليت، وان شاء الله هاد الخطرة les vidéos ما راحش كامل نغيب عليكم، لاخاطش قلتولي بلي راكي تغيبي بزاف. صح والله غيبت هاد السيمانة يا ربي، نزلت غير فيديو واحد، بصح هاد المرة ان شاء الله يا ربي مانيش راح نغيب، راح نولي مرة على مرة نطلع عليكم، ولا قدرني ربي كل يوم، علاش لا. هذه هي. هنا بارطاجيت معكم المصروف اللي كان جابه لي الزوج. شوفوا هنايا غير وين صحت لي نصوره صورته. هنا كان ال potager كيما يقول لك حنا تضربي العمود يجي مولي عندك، كان في حاله. وهنا وليت نبارطاجي معكم شريت. عندي شحال وانا صراحة نحلم بهاد الحاجة، عندي سنين، ديروا حسابكم من 2020 يروحوا تحسبوا، وانا متمنيه نشريه. صراحة كنت نصور، شوفوا كنت نصور لكم بيد، بصح ما نحش باللي الفيديو تجي كيما حنا نقولوا فيه ديك المتعة وكاع. نبغي نوريكم كل حاجة بالتفصيل، même نتوما قلتوا لي شيماء ديري لنا كل حاجة بالتفصيل. ايا انا قلت هاد الخطرة ولا غير نشريه، وشريته. شريت ring light الحمد لله. باركوا لي في les commentaires، عقوبه ان شاء الله للميكرو والكاميرا تاع التصوير. هذه هي البنات، راني ان شاء الله الفيديو جاي راني نصور لكم به. وهنايا كنت روح درت قهوة وكنت جبت معايا الكحك هذاك، ماشي انا خدمته باش نكونوا صريحين، شريته. هنا كانت البالون تلعب وكان راسي دارني، كنت déjà نهار complet ما رقدتش، وزدت نوض قلت لكم قضيت صوالحي، وزدت كانت عندي البالون وتقلقت، غير انا راسي يطبخ وزدت تقلقت مع هذيك البالون، قلت ياه لو كان ما يربحوش لو كان، والحمد لله يا ربي ربحنا. ان شاء الله ندو الكاس يا ربي ان شاء الله، علاش لا. وهنايا شوفوا كي تقلقت وكانوا عاد ما سجلوش الشوط الثاني، شتها دقيقة 84، قلت امالا خلاص انايا نروح ندخل للكوزينه و ça y est، اخرتها نسمعهم ربحوا ولا ما ربحوش. اي قلت نبارطاجي مع صحاباتي، بلاصيت ال ring light شوفوا باش تشوفوا كلشي بالتفصيل. اي وبديت بالخضره. هنا كان الزوج شرالي الخضرة، كنت سيمانه بلا خضرة، غير هاد المزية شريت، مهم ما كنتش نقعد. هيا قلت لكم قلت نوريكم كل حاجة بالتفصيل. هنا كان جاب لي طوماطيش، كان جاب لي ال courgette، جاب لي الزروديه. هي زعما الصراحة الزروديه هذيك عندي parce que انا ما نكملهاش كاع، زعما تبقالي. وال betterave هذيك لقيت حبه تما، mais ال betterave جاب لي شحال من حبه. والجلبان، هذا الجلبان غادي نخليه لعجوزتي هي اللي تنقية لي. الصراحة لو انا كون نجمع نقعد نقي فيه طلع لي la tension 20، ما نقدش نتقلق. هذه هي، غادي نخليه لها هي تخدمه. même البطاطا جابها لي بها بالتراب تاعها، قلت لعجوزتي حكميها نتيا ونقيها لي، واستكثرناها ودرتها في السلة، parce que كي تقعد بها بترابها كي تجي تخدمي dérangement على بالك. و même الكوزينة كي شغل انا دايرة ديك السلة يولي التراب تاعها يهود لي، نولي كي شغل نسيق ولا مسيقش كيف كيف. ايا وجاب لي هذيك السلاطه. ايوا انايا كي يجيب لي الخضرة الزوج، انا نبغي الفريجيدير ماشي كيما راه ندخل فيه الخضرة. ما نقدش نحس روحي راني معفونة. قلت نخرج كلش malgré كان كلشي نقي، قلت نعاود نخرج كلشي ونعاود نمسح. هنا كانوا باقي لي هذوك حبات تاع طوماطيس كيما شفتوا، بصح جايين شغل جايين عاد خضرين، ووحدين لقيتهم déjà ضايعين. وهنايا تاني هاد البوراك، شوفوا البنات قولوا لي البوراك كي تدو منه تخدموا ويبقى لكم في ال sachet، كي ديروا له باش ما ييبس لكمش، parce que انا خاطرش ييبس لي. قولوا لي زعما كاش نصائح كاش. وهنايا بالنسبة لهذوك المنظمات تاع الفريجيدير، هذوك خاصيني. شوفوا هي صراحة وين ما نهود نلقاهم قدامي، غير عجزت باش نشري، مانيش عارفه علاه. بصح ان شاء الله هاد الخطرة غادي نعول. ديروا لي ال courage، قولوا لي شري، وقولوا لي est-ce que نشري غير من هذوك اللي جايين شغل ماهمش كبار، جايين شغل غير صغار هكا تنظمي فيهم، ولا نشري direct الكبار. انا صراحة عندي هذوك المنظمات الكبار تاع الفريجيدير، بصح راني مستعملتهم في بلاصة واحدة اخرى ثاني يلمولي الله يبارك. mais هاد الخطرة ان شاء الله نشريهم قبل رمضان هكا باش يلمولي شوية. انا ما نبغيش الخرده بزاف، surtout رمضان راكم على بالكم باللي الفريجيدير تاعنا الله يبارك رمضان يجي بخير احسن ما يتعمر. مالا نبغي كل حاجة منظمة في بلاصتها. هذه هي. وهنايا جيت نمسح الفريجيدير. شوفوا انا من داك كنت ندير له قطرة جافيل ونمسحها، قالوا جافيل ماشي مليح للفريجيدير. ايا ما علينا، غير سمعنا لهم وما وليناش نديرو الجافيل. mais انا ملي نعقل على روحي كبرت في دارنا ماما دير الجافيل وتمسحها، ما صرا له والو، الفريجيدير نتاعنا راه قاعد لاباس عليه. قولوا لي نتوما باش تنقوه ال frigidaire؟ mais انا الحمد لله ما يدير لي لا ريحه لا والو. كاين اللي يدير الخل كاين، mais انا مرة على مرة كاين واحد la boîte يعني مور الفريجيدير نجبدها ونقيها. و même شغل انا مستحافظه عليه، سما ما كيما حنا نقولوا الحليب ما يسيحليش. كان يسيح لك الحليب هذيك هي اللي يدير ريحه الحموضيه ريحه، mais انا ما يسيحليش الحليب. وهنايا كنت نقيته complet. ايا وجيت نستف هذا la chapelure راني دايرتها في la boîte كيما هكا. هذا صراحة انا ما خدمتهش وحدي، كانت ماما هي اللي خدمته لي، ربي يحفظها ان شاء الله. الثوم تاني كنت باغي نديره في باطا وندير له الزيت، mais ما قعدش الله غالب. هاو باين ندير هذاك زيت ولا كحل تاني كل خطره نبدل له الماء. شوكولا هذيك تاني راهي قاعدة درتها في boîte كيما هكا، قلت كاش من مرة نستعملها. الدهان انا شريت غير واحد sole صغير، والفرماج اللي كان باقي لي bien sûr. دوكا انا هاد الفرماج كي يكمل لي نعاود نجيب باطا واحدة اخرى. يعني قلت لكم انا الفرماج ما يخطينيش من الفريجيدير باش كي نبغي ندير مملحات نلقاه قدامي. شوفي وهي العمدة كاع شغل العمدة عليك انتي كي تكوني عارفه تنظمي صوالحك، كل حاجة تحطيها في بلاصتها، وكي تجي تجبدي حاجة يعني بشوية، يعني ما تخربيهاش كيما حنا نقولوا، سما هكا غادي تولي حياتك منظمه. انا وقت فات كنت كي نجي نجبد حاجة نقلب كلش. الماريو والفريجيدير كان عندي معاهم مشكل، ما يتنظموش، ماشي منظمين قاع في حياتي. يعني تلقيني نقيتهم خملتهم سقمتهم، كي نجي نجبد ما نجبدش نيشان. mais دوك الحمد لله يا ربي وليت الحاجة اللي نجبدها نردها في بلاصتها، وليت منظمة. وكي نجي نجبد حاجة من الفريجيدير نمسح باش هكا يقعد نقي وما تكثرش عليا هذيك الروبوله، ونولي ملي نوض الصباح وانا واقفة، parce que والله غير ولينا نعيو، ولينا ما نقدوش ملي نوض الصباح وحنا ندورو، زيد مع الطياب وكاع راكم عارفين. هذه هي البنات. هنايا تشينا غادي تقولوا لي على درتيها فريجيدير، صح شريت انا نبغي نديرها فريجيدير، نخاف تضيع لي ولا، parce que انا مهم نبغيها التشينا ما ناكلهاش كل يوم، بصح مهم تكون في الفريجيدير، مهم كي نحل الفريجيدير نشوفها. هذا هو البنات الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وكنت خفيفة ظريفة عليكم. وتخلوا لي j'aime commentaire، وما بقى لي نقول لكم غير تبقاو على خير.